بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه وعمل بسنته إلى يوم الدين. وبعد، فيقول الله تبارك وتعالى: ودانية عليهم ظلالها وذللت قطوفها تذليلا ويطاف عليهم بآنية من فضة وأكواب كانت قوارير من فضة قدروها تقديرا ويسقون فيها كأسا كان مزاجها زنجبيلا عينا فيها تسمى سلسبيلا ويطوف عليهم ولدان مخلدون إذا رأيتهم حسبتهم لؤلؤا منثورا وإذا رأيت ثم رأيت نعيما وملكا كبيرا عاليهم ثياب سندس خضر واستبرق وحلوا أساور من فضة وسقاهم ربهم شرابا طهورا إن هذا كان لكم جزاء وكان سعيكم مشكورا. هذا وصف من الله تبارك وتعالى لنعيم أهل الجنة، لنعيم أهل طاعته الأبرار عباده المقربون سبحانه وتعالى. قال جل وعلا: ودانية عليهم، على هؤلاء الأبرار في الجنة، ظلالها، ظلال الجنة وظلها دائم، وذللت قطوفها تذليلا، تطيعهم. قطوف الجنة ثمارها مذللة لأهل الجنة، فالعبد المؤمن وهو متكئ على أريكته ما اشتهاه من ثمر يخر عليه والغصن بما يحمل ليأكل ما يشتهي، لا يحتاج إلى أن يصعد نخله وأن تضربه شوكة وأن يعلو فوق الشجرة ولا أن يقطف في مقطف ويذهب به ولا أن يحفظه، وإنما هذه ثمار الجنة مذللة قريبة. وذللت قطوفها تذليلا ويطاف عليهم بآنية من فضة، آنية الخمر، وأكواب، أكواب الخمر، كانت قوارير من فضة. هذه قوارير يعني زجاج، لكنه زجاج من فضة لكنها ليست معتمة كفضة الدنيا، فإن فضة الدنيا جسم معتم لا يشف عما يعني خلفه، لكن هذه فضة الجنة إنما تختلف، إنها فضة شفافة تشف عما في جوفها. قوارير من فضة قدروها تقديرا. قدر يعني الغلمان عندما يصب الشراب، هذا مقدر يعني حسب يعني شهوة المؤمن وحسب ملذته، ليست لا تفيض فتزيد ولا تقل فتطلب، وإنما مقدرة تقديرا، مقدرة تقديرا في أكوابهم. أو قدروها تقديرا، عظموها تعظيما من ديت، يعني هذا النعيم يقدره أهل الجنة تقدير عظيم جدا، فإنه أمر يفوق الوصف مما يعني صنعه الله تبارك وتعالى وأكرم به عباده المؤمنين. قدروها تقديرا ويسقون فيها كأسا كان مزاجها زنجبيلا. الكأس هي كوب الخمر المترعة المليئة، كان مزاجها، هذه الخمر، ممزوجة بالزنجبيل عينا فيها تسمى سلسبيلا. عين الخمر يعني الحقيقي تسمى هذه سلسبيل، وسميت سلسبيل من سلاستها، أنها سلسة يعني في شربها، ليست يعني تصيب الشارب بغصة أو تقف دية أو
يتأذى برائحة لها، كما الشأن في يعني خمر الدنيا، ولكن هذه خمر الآخرة تختلف. عينا فيها تسمى سلسبيلا. ويطوف عليهم ولدان مخلدون بهذا الشراب، ولدان أولاد، مخلدون ولدانا، فإنهم لا يكبرون. هذه اليد، لا يكبرون ولا يشيخون ولا يشيبون. والولدان في الخدمة من أميز وأعلى يعني الخدمة. ويطوف عليهم ولدان مخلدون أي بالشراب وبالطعام، إذا رأيتهم رأيت هؤلاء الولدان حسبتهم لؤلؤا منثورا، ظننت أنهم وهم يعني يطوفون بما معهم من الأواني ومن الشراب كأنهم اللؤلؤ المنثور يعني المتناثر في جنبات الجنة. حسبتهم لؤلؤا منثورا من صفائهم وبياض بشرتهم وجمالهم. أو إذا رأيتهم رأيت أهل الجنة حسبتهم لؤلؤا منثورا من جمالهم ويعني نضارتهم وحلاوتهم. وإذا رأيت ثم هناك رأيت هذا رأيت نعيما وملكا كبيرا. إذا نظرت في الجنة وهي على هذا النحو نهر مضطرد، ثمار يانعة، ولدان يعني كأنهم اللؤلؤ المنثور، شراب، متعة، أرائك. إذا رأيت ثم هذه القصور وهذه الدور وهذه الخيام وهذه النساء وهذا النعيم، رأيت نعيما وملكا كبيرا. نعيم بكل أطيافه وأنواعه، وملك كبير، ملك كبير ملكه الله تبارك وتعالى الجنة. أي ملك أعظم من هذا الملك؟ ملك الجنة لأصحابها. وإذا رأيت ثم إذا رأيت هناك رأيت نعيما وملكا كبيرا. عاليهم ثياب سندس خضر واستبرق، هذا لباس أهل الجنة. عاليهم يلبسون ثياب سندس، السندس الحرير الناعم، خضر ألوانه، واستبرق الحرير السميك، يعني يلبسون من هذا ومن هذا، من حرير يعني قد يعني ناعم رقيق، وكذلك من حرير يعني سميك. وحلوا أساور من فضة، حلوا من التحلية والتزيين والتجميل، يعني جملوا كذلك بأساور من فضة، هذا الرجال. وسقاهم ربهم شرابا طهورا، وسقاهم ربهم، والله تبارك وتعالى هو الذي سقاهم برزقه وعطائه في الجنة سبحانه وتعالى، شرابا خمرا طهورا، ليس بنجس وليس بخبيث كما هي خمر الدنيا، فإنها خبيثة في طعمها، في أثرها، في نزفها من معدة صاحبها، في أثرها بعد ذلك فيما تصدعه إذا يعني أكثر من الشراب. أما الجنة فإنه شراب طهور، طاهر بكل معاني كلمة الطهور، فلا أثر من آثار الفاسدة لخمر الدنيا، وإنما هو شراب طهور، خمر قد صفت وقد برئت من كل نقص، فإنما هي لذة كاملة. وسقاهم ربهم شرابا طهورا، ثم يقال لهم بعد ذلك إن هذا كان لكم جزاء، إن هذا النعيم الذي أنتم فيه الجنة كان لكم جزاء، أي جزاء من الله تبارك وتعالى لعملكم، مقابل العمل الذي عملتموه في الدنيا من الإيمان بالله تبارك وتعالى والعمل الصالح، فالله جازاكم بما أنتم فيه من هذه النعمة العظيمة. وكان سعيكم مشكورا، وكان سعيكم عملكم ودأبكم في الدنيا
بالطاعات مشكورا. ومعنى مشكورا أنه مزاد فيه. تسبيحة وهي لا تكلف يعني العبد إلا يعني جهد، لا ليس جهد، خفيفة على اللسان، لكنها عند الله تبارك وتعالى بأجر عظيم، نخلة في الجنة. يقرأ قل هو الله أحد فيبني الله تبارك وتعالى له قصر في الجنة. يفعل عمل قليل فإذا به يمد الله تبارك وتعالى له في ملكه. فكل ديت. والجنة لا ثمن لها، ليس لها ثمن، ما لها ديت. لو كل الدنيا بما فيها أعطاها عبد، وضعت الدنيا كلها بما فيها من كل ما ذخر الله تبارك وتعالى فيها من الخيرات، فإنها لا تساوي موضع صوت في الجنة. موضع الصوت أحدكم في الجنة خير من الدنيا وما فيها. فهذا ديت نصيف امرأة فقط من أهل الجنة، مش امرأة كاملة، وإنما نصيفها، يقول النبي ولا نصيفها على رأسها خير من الدنيا وما فيها. فالجنة لا ثمن لها، لا يقوم ولا يعدل أمامها شيء. وهذا أعطاه الله تبارك وتعالى عطاء من عنده، هو جزاء بالنسبة للعمل، لكنه عطاء من الله تبارك وتعالى. وكان سعيكم مشكورا، أي مزادا فيه، زادكم الله تبارك وتعالى في هذا. فالحسنة ب10 أمثالها إلى 700 ضعف، إلى أضعاف كثيرة، ثم بعد ذلك الجزاء على هذه الأضعاف. هذا أمر يعني لا يعدله شيء، مهما كان العمل فإن جزاء الله تبارك وتعالى لا يعدله شيء. إن هذا المشار إليه ما هو فيه ما فيه أهل الجنة من النعيم، كان لكم أيها المؤمنون جزاء وكان سعيكم مشكورا. ثم قال تبارك وتعالى بعد أن بين ما ينتظر الكفار: إن أعتدنا للكافرين سلاسل وأغلالا وسعيرا. وما ينتظر أهل الإيمان: إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا، إلى هذا الوصف المسهب لنعيم أهل الجنة. قال جل وعلا بعد ذلك: إنا نحن نزلنا عليك القرآن تنزيلا. إنا الله، ثم أكد الله تبارك وتعالى هذا الضمير بنحن، ليكون هذا تأكيد بعد تأكيد، وأنه الله سبحانه وتعالى. إنا نحن نزلنا عليك القرآن تنزيلا. هذا القرآن إنما الله سبحانه وتعالى هو منزله سبحانه وتعالى، وهذا لتقدير هذا الكلام، وأن الله هو منزله. الله رب العالمين، خالق السماوات والأرض، رب كل شيء ومليكه سبحانه وتعالى، هو منزل هذا القرآن، وهو الذي وصف لكم ما وصف من الجنة، ووصف ما وصف من النار، وبين أن الناس كل الناس طريقهم إلى مآلهم إلى طريقين: أهل سعادة وأهل شقاوة. إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا، وهذا نعيمه. فالله هو منزل هذا القرآن، وهذا تأكيد الله تبارك وتعالى على هذا المعنى لتعظيم الأمر، لتعظيم هذا القرآن، وأن هذا كلامه هو منزله سبحانه وتعالى. هو يؤكد هذا حتى ترتفع النفوس والقلوب إلى استعظام هذا الأمر وتقديره، وأنه كلام الله تبارك وتعالى ليس كلام أحد غيره. إنا نحن نزلنا عليك القرآن تنزيلا. تنزيل على هذا النحو تأكيد لنزوله، وكذلك تنزيلا بعد تنزيل. فاصبر لحكم ربك، ما دام أن الله تبارك وتعالى منزل هذا، فاصبر لحكم ربك. اصبر لحكم ربك سبحانه وتعالى، وحكم الله تبارك وتعالى عليه بأن تجري عليه هذه الأمور، بأن يكلفه ما كلفه، وأن تجري عليه هذه الأمور، وأن يبتليه الله تبارك وتعالى بالكفار، ويبتلي به كما قال الله تبارك وتعالى له: إنما بعثتك لأبتليك وأبتلي بك. وحمله الله تبارك وتعالى هذا الحمل: إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا. هذا الحمل من دعوة الناس: يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك وإن لم تفعل فما بلغت رسالته والله يعصمك من الناس. فكلف بحمل هذا: قم فأنذر يا أيها المدثر، قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطاهر والرجز فاهجر ولا تمنن تستكثر ولربك فاصبر. فالله تبارك وتعالى يأمره أن يصبر لحكم الله تبارك وتعالى، حيث حمله هذه الرسالة وحمله هذا البلاغ وأمره بهذه الأوامر
اصبر لحكم ربك. الحكم هذا الشرع الديني وتحميل هذه الرسالة، وكذلك الحكم الكوني القدري، فإن الله تبارك وتعالى حكم كونا وقدرا بأن يعادى، كما قال الله تبارك وتعالى له: وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا من المجرمين وكفى بربك هاديا ونصيرا. فهذا الجعل الكوني القدري لا بد أن يكون لكل نبي يعني مجرمون يناوئونه ويعني يؤذونه، فلا بد أن يكون. فهذا حكم الله تبارك وتعالى الكوني القدري، اصبر له. فاصبر لحكم ربك، الحكم الكوني القدري وكذلك حكمه الشرع الديني فيما كلفك الله تبارك وتعالى به. ولا تطع منهم آثما أو كفورا، ولا تطع منهم من الكفار آثم فاعل إثم أو كفور جحود، يعلم الحق ولكنه يجحده ويكفره. ولا تطع منهم آثما أو كفورا واذكر اسم ربك بكرة وأصيلا. واذكر اسم ربك بكرة وأصيلا، هذا يدخل فيه في الصلاة دخول أولي، وكذلك الذكر حيث يكون ذاكر الله تبارك وتعالى. بكرة في الصباح البكور، وأصيل وقت الأصيل هو ما بعد الزوال اللي هو العصر. فبكرة وأصيلا في البكور والأصيل اذكر اسم ربك، وهذا يدخل فيه صلاة الفجر وصلاة العصر، وكذلك تسبيح الله تبارك وتعالى وتحميده والثناء عليه في هذين الوقتين عند عند بداية النهار وعند بداية الليل في آخر النهار. واذكر اسم ربك بكرة وأصيلا، ليكون هذا ليكون قلبه ولسانه وذكره مع الله تبارك وتعالى أبدا. ومن الليل فاسجد له وسبحه ليلا طويلا، أمر كذلك من الله تبارك وتعالى لرسوله أن يقوم من الليل أي بعضه، ومن الليل فاسجد له لهي قيام الليل، وسبحه ليلا طويلا. سبحه ليلا طويلا خذ وقت طويل من الليل، وقد أمره الله تبارك وتعالى بأن يقوم من الليل من ثلث الليل إلى ثلثيه، كما قال جل وعلا: يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا. ومن الليل فاسجد له وسبحه ليلا طويلا إن هؤلاء يحبون العاجلة. إن هؤلاء الكفار يحبون العاجلة الدنيا، وسميت العاجلة غير الآجلة أنها معجلة قريبة. ويذرون وراءهم يوما ثقيلا، وهذا من قلة العقل وقلة الفهم. كيف تحب هذا الأمر العاجل وتذر وراءك أمر ثقيل عظيم جدا. ويذرون وراءهم يوم، ومعنى أنه ذروه وراءهم أنهم نسوه تركوه. يوما ثقيلا، يوم القيامة، اليوم الذي طوله 50,000 سنة لم يقدروا هذا، ولم يقدروا العذاب الذي فيه، ولم يقدروا أن في نهايته دخول الكفار إلى النار خالدين فيها خلودا أبديا. ما قدروا هذا، وإنما أحبوا هذه الدنيا وجعلوا همهم لها وهمهم فيها وعملهم من أجلها. وأي عاقل يجب أن يهتم بالأمر العظيم ولا يتشاغل بالأمر الحقير عن الأمر العظيم. كيف يشغل الإنسان نفسه بأمر الحقير ويترك أمرا عظيما؟ فهؤلاء تشاغلوا بأمر حقير وهي هذه الدنيا، وجعلوا كل همهم وكل علمهم وكل شغلهم فيها، وتركوا الآخرة بما فيها، لم يحملوا لها هما ولم يعملوا لها. والحال أن فيها ما فيها أولا هذا العذاب العظيم الذي لا فكاك منه لمن أتى الله تبارك وتعالى كافرا مجرما، وفي هذا النعيم المقيم الذي لا نفاد له ولا نهاية له. فهذه الحياة إنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما. هذه الدنيا. وفي الآخرة عذاب شديد
ومغفرة من الله ورضوان، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. فالذي انشغل يلهو ويلعب في هذه الدنيا بهذه، وانشغل بهذه الزينة لاهي لاعب، وترك الأمر الخطير العظيم، ترك أمر الآخرة. وفي الآخرة يعني عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان. فكيف ينشغل الإنسان الذي وراءه عذاب شديد ينتظره إن لم يسعى، وأمامه كذلك جنة عظيمة من جنة الله تبارك وتعالى؟ كيف ينشغل بالتافه من الأمور في هذه الدنيا عن هذا الأمر العظيم في الآخرة؟ إن هؤلاء يحبون العاجلة ويذرون وراءهم يوما ثقيلا. وفي قول الله ويذرون وراءهم يعني أنهم نسوه وتركوه وخلوه، وإلا فهل اليوم أمامهم، اليوم أمامهم، لكن لأنهم نسوه وخلوه خلف ظهورهم فخليت كأنهم أبدا لا يذكرونه. ويذرون وراءهم يوما ثقيلا. ثم قال جل وعلا نحن خلقناهم وشددنا أسرهم. نحن الله سبحانه وتعالى خلقناهم، خلق إنشاء، وجدناهم من العدم إلى الوجود. وشددنا أسرهم. الأسر هذه الأربطة التي تربط يعني على الإنسان بعضها وبعض، فهذه اليد مرتبطة بأربطة عظيمة تشد هذه اليد إلى الجسم وكل ديت، والرجل مربوطة بيد، والعنق مع الرأس مربوط بعنقه. كل يعني جسم الإنسان قد شده الله تبارك وتعالى بالأسر، إما هذه الأربطة وهي ديت، وكذلك العضلات التي تشد بعضه بعض. قال وشددنا أسرهم. فهذه هذا الخلق، خلق الإنسان على هذا النحو، وشد الله تبارك وتعالى أسره، جعلوا هذه الأربطة التي تربطه، هذا الله هو فاعل هذا سبحانه وتعالى. وإذا شئنا بدلنا أمثالهم تبديلا. إذا شئنا، إذا شاء الله تبارك وتعالى بدلنا أمثالهم تبديلا، يعني يستطيع الله تبارك وتعالى أن يزيحهم وأن يخلق خلقا آخر سبحانه وتعالى، وما ذلك على الله بعزيز. إن يشاء يذهبكم ويأتي بخلق جديد، وما ذلك على الله بعزيز. فليس بممتنع عن الله تبارك وتعالى أن يذهب يعني هذا الخلق من أولاد آدم وأن يأتي بخلق جديد خلقه، فهذا كله يسير على الله تبارك وتعالى. وإذا شئنا بدلنا أمثالهم تبديلا. ثم قال جل وعلا في ختام السورة إن هذه تذكرة. إن هذه السورة وما فيها تذكرة، موعظة بليغة وأمر عظيم يذكر. أنها ذكرت بالله تبارك وتعالى، ذكرت هذا الإنسان بأنه سائر في طريقين، وهذا ختام هذا الطريق وهذا ختام هذا الطريق. إنا أعتدنا للكافرين سلاسل وأغلالا وسعيرا. هذا ختام طريق أهل الكفر. وأما طريق أهل الإيمان إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافور. فانظر هذا وهذا، وأن هذا حتم لا بد أن يكون. فالله يقول إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا. قد وضح الأمر واتضح، فالذي له بعد ذلك عقل ولب يجب عليه أن يتخذ سبيله إلى الله. فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا للنجاة من عذابه سبحانه وتعالى، وسبيلا إلى جنته ورضوانه. هذا السبيل إلى الله. وإلى ربه كون أن يكون هذا إلى ربه، إذا ربه الذي يستحق هذا، لأنه ربه خالقه ومصوره سبحانه وتعالى ورازقه، وهو مرشده إلى الطريق، فهذا بيتخذ الطريق إلى الله. ومن اتخذ الطريق إلى ربه لا شك أنه آمن سعيد راجع إلى الله تبارك وتعالى الذي لا يخلف وعدا ولا تسقط له كلمة سبحانه وتعالى. فإذا أي واحد عاقل يعني سمع هذا الكلام، سمع كلام الله تبارك وتعالى وذكره الله بهذا، فهذا عليه أن يتخذ طريقه إلى الله. قال جل وعلا فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا. ثم قال جل وعلا وما تشاءون إلا أن يشاء الله إن الله كان عليما حكيما.
يدخل من يشاء في رحمته والظالمين أعد لهم عذابا أليما. وما تشاءون إلا أن يشاء الله. مشيئة الله تبارك وتعالى هي الكائنة، ومشيئة العبد إنما هي داخلة في مشيئة الله. فما شاء الله كان، وما لم يشأ لم يكن. وكل من شاء يعني أنه لا يمكن أن يشاء يعني الخير إلا أن يوفقه الله تبارك وتعالى إليه. فإذا أراد سلوك الطريق فإن هذا بتوفيق الله تبارك وتعالى وبتيسيره، فإن الأمر كله له سبحانه وتعالى. وما تشاءون أي أيها العباد إلا أن يشاء الله، إلا إذا شاء الله تبارك وتعالى، لأن الأمر كله يعني إليه، وهو الموكل بكل شيء سبحانه وتعالى. الله على كل شيء وكيل، وهو الذي يهدي من أحب الله تبارك وتعالى وأراد الله هدايته، ويضل من أراد الله إضلاله. فالأمر كله إليه سبحانه وتعالى، يضل من يشاء ويهدي من يشاء. وما تشاءون إلا أن يشاء الله. ثم قال جل وعلا إن الله كان عليما حكيما. عليم بكل خلقه سبحانه وتعالى، حكيم يضع كل أمر في نصابه. فلن يهتدي إلا من أحب الله من أراد الله له الهداية، ومن كان يعلم الله تبارك وتعالى فيه أنه يعني يستحق هذا الأمر. وأما من علم الله تبارك وتعالى منه جحوده وكفره ونكرانه فإن الله يضله سبحانه وتعالى. فالأمر إليه جل وعلا، يضع كل أمر في نصابه، كما قال تبارك وتعالى وكذلك فتنا بعضهم ببعض ليقولوا أي الكفار أهؤلاء من الله عليهم من بيننا لماذا؟ قال جل وعلا أليس الله بأعلم بالشاكرين، أليس الله بأعلم بالشاكرين، فهو أعلم بالشاكرين سبحانه وتعالى. فهذا علم الله تبارك وتعالى السابق في خلقه هو الذي يعني هو الذي يكون في النهاية. فمن شاء الله تبارك وتعالى أن يهديه هداه، ومن شاء الله تبارك وتعالى أن يضله أضله. قال وما تشاءون إلا أن يشاء الله إن الله كان عليما حكيما. يدخل من يشاء في رحمته، يدخل الله تبارك وتعالى من يشاء، يعني من يشاء الله تبارك وتعالى أن يدخله في رحمته أدخله. والظالمين أعد لهم عذابا أليما. الظالم وهو الذي وضع الأمور في غير نصابها، ترك توحيد الله تبارك وتعالى وعبد غيره جل وعلا، هذا أكبر ظلم. إن الشرك لظلم عظيم. الذي خرج عن طريق ربه سبحانه وتعالى وسار في طريق يعني الشر، هذا الظالم الذي ظلم نفسه بالكفر والمعاصي، فهذا قد الله يقول أعد الله تبارك أعد لهم عذابا أليم. والظالمين أعد لهم عذابا أليم، أعده هيأه سبحانه وتعالى وجعله حاضرا. عذاب أليم، عذاب النار عياذا بالله. لا عذاب أكبر من هذا العذاب. نسأل الله تبارك وتعالى أن يشرح صدورنا للإسلام، وأن يوفقنا إلى طريقه جل وعلا، وأن يشاء سبحانه وتعالى هدايتنا، وأن يمسكنا طريقه حتى نلقاه. استغفر الله لي ولكم من كل ذنب، والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم.